السلام عليكم البنات، الامهات المتتبعات ديالي. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. ما تنسونيش ب j'aime، partage والتعاليق زوينة بحال القلب ديالكم. وكنشكر الاخوات كاملين اللي كيشجعوني. اليوم غادي نشارك معكم الكريب البنات، طريقه سهلة واخا تكوني عمرك ما طيبتي الكريب بهذه الطريقة غادي ينجحوا لك. مكونات بساط في كل بيت البنات. الكريب ديالنا كيفاش كيجي البنات، صراحة ما صايبتهمش انا، راه صايباتهم بنتي، راه سجلتها معكم في الفيديو، انا درت لها تقديم، شوف هي اللي صايباتهم. شوفي تبارك الله كيجاو، اي وحده تصايبهم ينجحوا ولا تجرب غير الطريقة والمقادير مضبوطين. شتي البنات، انا غادي نحلو معكم كيفاش كتجي. شوف البنات الشكلاط ديال الدهن، شوية البنان، تقدروا تعمروا بال confiture، اي حاجة عندكم. شوفوا البنات كيفاش كيجيو، هذا هو الشكل ديالهم، كيجيو زوينين البنات. جربوهم وخليو لي في التعاليق. دابا غادي ندوزو نتعرفوا على المقادير. المكونات البنات، عندنا حبه تاع البيض، معلقه تاع السنيده، رشه تاع الملح، sachet تاع ال vanille، كيسان تاع الحليب باردين، 3 المعالق تاع الزيت، اللي ما بغاش الزيت يعوضو بالزبده، الدقيقة البنات، الصلصه، شوكولا للدهن. هادو هما المكونات البنات. شي كنتمنى الشرح يكون واضح. دابا غنضيفو السنيده والملحه، الزيت البنات 3 المعالق، بيضة، دابا غادي نخلطو هاد المكونات. غادي نضيفو sachet ديال ال vanille. البنات هاد الكريب ما مصايبهمش ليكم انا، مصايباهم ليكم بنتي اللي غتصايب معكم اليوم وغتشارك معكم هاد الفيديو تاع الكريب. شوية كنخلطو المكونات مزيان. بعد ما خلطنا المكونات كلهم دابو، دابا غادي نضيفو جوج كيسان تاع الحليب بارد البنات، كاس ثاني. دابا غادي نخلطها. دابا البنات خدينا الدقيق غادي نصبوه تقريبا، حنا عندنا جوج كيسان تاع الدقيق هنايا. حاولوا ما تكثروش الدقيق، ما يجيش الخليط ثقيل وما يجيش الخليط جاري باش ما يتقطعش لكم الكريب ديالكم. ها هو البنات، شوفوا الخليط ديالنا كيفاش كيجي، ما كيجي جاري ما كيجي ثقيل. هنا زدت لينا جوج كيسان ديال الدقيق البنات، نتوما على حسب نوعية الدقيق وعلى حسب الحجم ديال البيض. شوف دابا درنا المقله تسخن فوق البوطه، اي مقلة عندكم ديروا فيها الكريب، اي مقلة البنات. شوف هاي درناها تسخن. بعد ما سخنات المقله دابا غادي نصبوا الخليط ديالنا فيه. شوف البنات كيفاش كيجي. دابا غادي نديو نحطها فوق البوطه. دابا حطينا فوق البوطه البنات، عافية تكون مهيله. ملي كنبداو دير هاد الفقاعات بحال هكا كنقلبوا الكريب ديالنا. شوف البنات بشوية باش ما على حتى شي حاجة. شوف كيفاش كتجي البنات. بعد ما طاب الكريب ديالنا شوف كيفاش كيجي، شي كيجي خفيف البنات وكيجي محمر ما تيتقطع ما والو. عندنا ال vermicelle اختياري، البنان اختياري، صوص الصوجه، شوكولاط للدهن. هادو ما باش غندهنوهم البنات. اللي عنده شي حاجة ال confiture، اي حاجة كتحبوها ديروها، كل واحد يدير على حساب اللي تيبغي. حنا هادشي اللي متوفر عندنا غادي نديروه. دابا البنات غادي نبداو نزينوهم. حطينا شوكولاط تاع الدهن غادي ندهنو به. بعد ما دهناها بالشوكولاط دابا غادي نزينوها بشوية البنان. Vermicelle. شوفوا البنات كيفاش كتجي. البنات بعد ما كملناهم دابا غادي نزينوهم ب sauce soja البنات. كيجيو زوينين البنات وساهلين. درنا ليهم شوية ال vermicelle. البنات الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجيو. شتيو هاد les crêpes كيجيو بنان البنات وزوينين وساهلين وديال الدار، بلا ما نشريو شي حاجة من الزنقة، كنشريو هادشي طبيعي في الدار وكنصايبوه على يدينا. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. اللي ما فهمت شي حاجة تخليها ليا في التعاليق، راه التعاليق كاملة كنقراها وكنجاوب عليها.